داك الجبل اللي كنتي هاز كتحس بيه خفاف، انه كنتي بحال هاز واحد الثقل على كتافك، انك لا بدات توصل هذيك الامانه لواحد البلاصه. ومازال ما حققتش الهدف اللي درنا، حيت الهدف هذا غير خطوه من الهدف اللي درنا، الهدف اللي حطينا النهار الاول. كنتمناو ان شاء الله نوصلوا ليه العام الجاي والعامين من بعد والعامين من بعد، ولكن باش نحققوا ذاك الهدف ويكون ذاك الهدف تحقق، هذه الخطوه اللي بدا منها. غير هي ما غاديش نقول لك خطوه صعيبه، مي خطوه مهمه بزاف، لانه سي ان باساج، ان فيراج تري ديفيسيل اللي يمكن من بعد الطريق كتكون بلو فاسيل كو هاد الفيراج. هاد العام on s'était fixé un peu cet objectif avec un peu plus de pression، هو ديال نصعدوا الاولين كيف ما صعدنا ذاك العام وكيف ما صعدنا العام اللي قبل. دوت لي مانيير العام الاول الا ما كنتيش الاول ما كاينش الصعود. دونك لا كيسيون لو بروبليم نو سو بوز با. دو توت لي مانيير كيف ما قلتي كاين 16 فريق، في 16 فريق واحد اللي غادي يتوج بطل، 16 فريق جوج اللي غادي يضمنوا يلعبوا عصبة الأبطال، 16 فريق واحد اللي غادي يضمن يلعب لاكاف، 16 فريق واحد جوج اخرين غادي يلعبوا لا كوب عرب. ولكن في 16 فريق كلها تفيزي لا بروميير بلاص. مانون واحد فينا اللي غادي يوصل، ولكن en tout cas on a tous, normalement c'est ce que je me dis, on doit tous se fixer comme objectif d'être premier. Il y en aura un seul واحد فينا اللي غادي يوصل، ولكن باش لا كومبيتيسيون تكون مزيانه، باش لا كومبيتيسيون تكون حلوه، باش لا كومبيتيسيون لو نيفو ديالها يطلع، اننا ما خصناش نجيو افيك دي سبارينغ بارتنر، شي واحد اللي جاي باش ياكل العصا وباش يخسر ويخرج. Donc je pense qu'on sera une équipe qui va être battue. ولكن quand on sera battu, on fera le maximum pour que ça soit très difficile. Donc حنا غادي نجيو باش نضربوا على اللقب، ولا ما بغاش اللقب غنضربوا على la deuxième place. On se fixera comme objectif toujours d'essayer de produire le plus beau jeu et de réussir le meilleur classement possible. أكيد السي أمين، ولكن باش ما تنساش أننا في هاد السنة لعبنا ب8 لاعبين اللي جاو معنا من الهوات، 8 لاعبين اللي لعبوا معنا في البريمير ديفيزيون اماتور، ولعبوا معنا في ناسيونال، ولعبوا معنا هاد العام في الدوزيام ديفيزيون. دونك حنا خدامين في هاد لو بروجي قبل من هاد العام، اننا اللاعبين اللي كنا كنوجدوا فيهم راه هذه سنه وسنتين وحنا كنوجدوا في اللاعبين. كاين بعض الناس اللي جاتهم الفكره شويه حمقى، ان كيفاش في الهوات وانت كتوجد في اللعابه ديال البريمير ديفيزيون. دونك حنا اليوم كيبان لنا بان ما سيتي با ان بروجي فو، سيتي با اون فولي دو بريباري اون ايكيب، انه ملي كتكون حاط ان اوبجيكتيف في واحد لا دوري ريدويت خص ديجا ليفيكتيف يكون موجود. On a une partie de l'effectif موجودة. Je pense que في هاد لي 10 جور اللي جايين ان شاء الله قبل ما نديروا المعسكر ديالنا غادي نكونوا سالينا ليكيب ديالنا. التوتال يمكن غادي تكون sur un effectif de 25 joueurs غادي تكون يمكن واحد 10 ولا 12 جداد، تقريبا لا موتي. بيان سور كانت بعض المرات كنت باقي صغير بحثنا الاتحاد بواحد لزيرو وبكيت قلت لهم غنرجع بريزيدون وغادي نربحوهم. دونك هادشي سي دي زيستوار كون ا فيكو مع اللعابه مع لي ديريجون على ليبوك. طاحت الشباب الهوات، كنت في ستاد شفت الناس بكاو قلت لهم ما تخافوش غنرجعوا الشباب للبريمير ديفيزيون. دونك بون مانون ما عمري ما كنت باغي نكون انا في الواجهه ولا نكون انا في التسيير، لانه
الناس اللي كيعرفوني جو ne fais jamais les choses à moitié soit كنديرهم à 100% soit ما كنديرهمش. دونك سي 1 و 0 اي لونغاجمون ملي علاش جوستومون ديما كنت كنبغي ما ندخلش انه عارف راسي الا دخلت غندخل 100% منهم ملي خديت القرار بعد الحاح كبير من عند شحال من الناس وداك الشيء كله ما يمكنش ناخذ. لا بالعكس العائله ils ont toujours été contre. العائله لا الناس ديال المدينه العائله شوف صعيب انه الناس ديال العائله يشجعوا شي واحد باش يدخل للتسيير ديال الكره لانه اي واحد دخل للتسيير ديال الكره الا انه خصو يقبل واحد الطرف ديال الانتقاد واحد الطرف ديال العداوه واحد الطرف ديال المعيور ودو توت لي مانيير سي شنو نقول لك سي لو بوست لو بلوز انغرا حيت ما كاينش مسير واحد اللي خرج بلا معيور. بالنسبه للناس اللي كيقول لك اودي راه عنده شي غرض ولا شي حاجه انا كنعطيك واحد الحاجه سهله. عرفتي شنو هو لو بودجي باش تحيد هشام يتمنى من التسيير شحال خاصك ديال الفلوس؟ لا الا بغيتي دابا شي واحد الا بغى يحيدني انا من التسيير ديال الكره شحال خاصو ديال الفلوس؟ 250,000 درهم. خاصو يجيب 100 منخرط. الشباب على ديفيرونس ديال لي زوت كلوب الانخراط عندنا محلول العام كله كنسدوه 3 أسابيع. علاش؟ حيت الجامعه كتلزمك انه الانخراط خصو يتحل ويتسد. دونك الانخراط عندنا حنا محلول العام كله ما كاينش طلب واحد ديال الانخراط اللي توضع وترفض وانخراط ب 2500 درهم. دونك je pense que je fais partie des rares présidents اللي ما كيقولكش عندي المنخرطين ديالي. دونك اي واحد بغى يدير انقلاب على هشام يتمنى يجيب 100 منخرط. نو دو توت لي مانيير ما عمري ما جي يوتيليزي الفريق لشي غرض اخر واللي كيظن من ما يقدر يدير شي حاجه بشي فريق كيف ما كان ماشي غير الشباب راه غلط. حيت باش تخسر شي واحد هو تشك في الانتيليجونس ديالو. مادام نجح الا خصني نبقى على في كلامي. حاجه وحيده اللي تقدر تقول لي انني تخليني انني ما نعاودش نجدد التعاقد مع امين بن هاشم هو امين بن هاشم يجي عندي يقول لي ودي راه لوبجيكتيف اللي حطيتي صعيب عليا. مادام هو قابل هذاك التحدي الا وانا غادي نعاونو. البارح كان عندنا اجتماع مع سي امين بن هاشم والدكتور حرمة الله بو بريباري ليفيكتيف. اليوم في الصباح الدكتور حرمة الله وامين خدموا انصامبل. دونك ça veut dire que Amine continue la mission de Magora, il est là pour continuer sa mission. ما عنديش انا المشكل مع الرجاء. بغاو يخلقوا مني مشكل وانا ماشي من الناس اللي كيتهربوا من المشكل. الى دون ليسبري ديال اي مشجع ديال الرجاء الا ما بغيتيش فرقتو تربح سي que tu es un ennemi. Alors oui, ils doivent me considérer comme un ennemi. Il est qu'un sportif. Ok, il te catalogue comme un adversaire. Alors ils ont raison, je suis un adversaire. Je n'ai pas envie d'être leur ennemi, mais je suis un grand adversaire. Maintenant, s'ils veulent me faire de moi un ennemi, je jouerai ce rôle. ما عنديش مشكل. احنا مازال en tant que شباب pour ne pas tomber dans une bassesse الفرقه راه هنات الرجاء ما هنتناش باش دونك الا كاين شي مشكل راه كاين المشكل عندهم ماشي مشكل عندنا حنا. العلاقه ديالي هشام مع الرجاء ما عمرها ما غتكون العلاقه ديال الشباب مع الرجاء.
الشباب مؤسسة والرجال مؤسسة. نقدر يكون عندي أنا مشكل اختلاف مصاحب ما مصاحبش مع واحد المسير ولا مع واحد الفريق، ولكن جيساي au moment où je gère كندير لا كاسكيت ديال البريزيدون دو كلوب ما نطيحش لو كلوب في هذاك المشكل اللي هو شخصي. غنعطيك لو ميور موديل de gestion qui malheureusement ne paye pas sportivement. Mais pour moi, le meilleur modèle sportif, de gestion plutôt, c'est le Fatah. Fatah Riyadi, qui est un club qui est très bien géré. Aussi bien d'un point de vue équilibre financier que administratif, que la tenue des archives, que la tenue de la paperasse, que les contrats, que la formation, que l'intérêt qui est donné aux jeunes, que la stabilité le staff, ils sont exemplaires partout, sauf les résultats. Donc, le mouchkil, c'est qu'un bon travail n'est pas toujours payant. Donc, ce que j'aimerais avoir demain, c'est les résultats de l'Ouidad et la gestion de l'Fatah. Je parlerai du gardien مهدي حرار لأنه شاب صغير لأنه جا من 5e ديفيزيون ما عرف واش عرفتوها ولا لا. لاني دانيير راه كان في الهوات باء 18 عام تعاقد معنا في الشباب 18 عام. il a eu encore une fois la chance أنه ياسين الحظ كان بليسي وعيسى السيودي كان ديك الساعه باقي معنا مازال ما مشاش للوداد مازال ما رجعش من لا بليسيور ديالو دونك تعطاتو لا شانس والحمد لله انه الى سيزي لا شانس ان بلان فول وما عاودش تلق بلاصه. دونك انا بور موا سي ان موديل بالنسبه لي جون جوور. الخدمه كيخدم شوف سي لو سول جوور اللي شديت لو كونترا ديالو je l'ai revalorisé 2 fois في la même année. غادي تشوفني بريتونسيو ما كاينش شي واحد اللي زعما جو بونس que il est au-dessus du lot énormément. Le problème c'est que les joueurs عندنا ils sont tous très talentueux. Mais le plus important, le sérieux. Si les joueurs marocains avec le talent qu'ils ont, ils ont le mental d'eux, je pense que le football national il gagnerait. Donc, ولكن شي لاعب باغي نجيبو ما غاديش نعطيك سميتو تنجيبو حيت سينو غير نغلي على راسي السوق.